السلام عليكم، معكم عادل رفاز développeur.net. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نتكلموا على المتغيرات او les variables. اشنا هو variable؟ variable بحال الصندوق ولا بحال المخزن في الحاسوب عفوا، اللي كنستعملوه باش كنخزنوا فيه معلومات مختلفة خلال تشغيل les applications ديالنا ولا البرامج اللي كنصايبو في Visual Studio. مثلا الا بغينا نخزنوا شي رقم ولا شي اسم ولا شي تاريخ او حتى نتيجة ديال شي عمليه، كل متغير عنده واحد الاسم باش نعرفوه ونرجعوا ليه بسهوله. المهم هاد les variables هادو كيسمحوا لينا باش نخزنوا المعلومات بشكل منظم ونتعاملوا معها بسهوله. من بين les نوع ديال les variables اللي عندنا، مثلا عندنا بايت، عندنا شورت، عندنا int، عندنا مثلا long. هادو كنقدروا نسجلوا فيهم des nombres، يعني تنسجلوا فيهم واحد الارقام. مثلا عندنا البايت كنسجلوا فيه مثلا من 1 حتى مثلا حتى 255. الشورت هو كنسجلو فيه هو من 0 1 حتى واحد العدد معين. هادو علاش كتبتهم انا بهذه الطريقة بالضبط؟ حقاش مثلا عندنا le short كيسجل اكثر من البايت، وعندنا ال int مثلا تيسجل des nombres اللي اكثر من الشورت، وعندنا ال long هو الكبير فيهم، مثلا كيسجل des nombres اللي كبر من ال int وكبر من الشورت وكبر من البايت. هاد les deux flèches هنا اللي درنا هنايا، هادو تيعتبروا un commentaire. مثلا الا حيدتهم مثلا فحال هكا، الكود كيولي يعرف لينا هاد السمية هادي variables بحال راه واحد ال fonction بغينا نعيطوا ليها ولا واحد ال variable بغينا نديكلاري. mais ملي كنديرو هنا les deux flèches بحال هكا، ملي كنديرو هاد les deux slash، ce qui fait كنقولو le programme ديالنا ولا الكود ديالنا بلا هاد السطر، هادشي اللي غيجي من مورا هاد les deux flèches راه غير commentaire، ما تيكزيكيتيش وما تخدمش به. alors نرجعوا les variables. مثلا هنا بغينا نديكلاري واحد ال variable، ال type ديالو اللي بايت. مثلا نقدروا نديرو هنا byte égal byte، السمية ديالو مثلا نديرو هنايا مثلا number 1، ونقدروا نعطيوه مثلا 1 فحال هكا ونرجعوا للسطر. مزيان. الا درنا هنا مثلا 240 باقي مزيان. الا جينا درنا هنا مثلا 260، ما غادي 2260 ما غاديش يكون مزيان. علاش؟ حقاش ال byte كي accepter les nombres من 0 حتى 255. الا جينا لهنا شفنا شنو عطينا في l'erreur، غيقول لك هنا impossible de convertir la valeur de constante 2260 en byte. الا جينا مثلا هنايا ورديناها 245 غادي تخدم لنا عادية. نقدروا نجيو لهنا تاني نديرو شورت ونديرو nombre 2 ونديرو هنايا مثلا 10. نقدروا نجيو لهنا نديرو تاني int n 3 ونديرو هنايا 17. نقدروا نديرو تاني هنا long ونديرو n 4 ونعطيوها 1000 مثلا. donc هادو هما les types ديال les nombres اللي كيكونوا صحيحه، يعني ماشي عشريه. donc ثاني نقدروا نجيو لهنا، عندنا واحد les types اخرين ديال الارقام. مثلا نقدروا نجيو هنا نديرو double، aussi نديرو decimal، aussi نديرو float. مثلا نجيو لهنا نديكلاريو double، غادي نجيو لهنا وغادي نديرو ليه مثلا 16 فاصلة هي point 6. هنا شنو نسينا؟ نسينا السمية ديال ال variable، غنسميوها n 5 for example. وهنا غنديرو تاني. نقطة فاصلة ديالنا. ونقدروا نجيو هنا باش نحدوا ليه بالضبط بالله راه هذا راه tab، نقدروا نجيو هنا ونديرو d comme ça. نقدروا نجيو نديرو هنا تاني، نديرو float ونديرو n6 égal مثلا نقولو تا هي 15.5، ونديرو هنا d for example، ونديرو f عفوا، ونديرو نقطة فاصلة. هنايا تنقولوا ليه بلا راه هاد 15.5 راه هي float. نقدروا نجيو نديرو تاني هنا decimal، نديرو n7 égal، نقدروا نديرو تاني 15.1 for example، ونجيو هنا ونديرو ليه تاني d، نديرو نقطة فاصلة. ونشوفو هنا شنو قال لنا. قال لنا impossible de convertir implicitement un littéral de type décimal، utiliser un suffixe m. عفوا، هنايا ماشي d، mais هنا décimal خاصنا نديرو ليه m. Alors هنايا déclarينا تقريبا كاع les types اللي عندنا ديال الارقام. باقيين d'autres types، mais تقدروا تطالعوا عليهم في جوجل، غادي ديروا غير les types de variables C#، غيطلعوا لكم liste فيها بزاف ديال les types. المهم اللي باقي عندنا هنا، باقي عندنا مثلا بغينا نديكلاريو شي char. يعني شي char، char اشنا هو char؟ char هو كديكلاري واحد ال variable مثلا اللي فيه غير حرف ولا رقم واحد، يعني ما تيفوتش un seul caractère. مثلا هنا نديرو n8 ونسميو مثلا، نقدرو نديرو فيها مثلا هنا a for example فحال هكا. بغينا نديكلاريو شي variable comme string، يعني نستوكيو فيه شي paragraphe ولا texte ولا هذا، نقدرو نديكلاريو comme string، نديرو مثلا t1 اللي هي text 1، ونديرو هنا le texte ديالنا. يعني نقدرو هنا نديرو عادل الفاس developer.net for example. المهم في الدرس هذا شفنا هاد les types les variables اللي اساسيين، mais راه كاين d'autres types de variables. يكفي تدخلوا لجوجل وديروا C# variable type، راه يطلعوا لكم liste بزاف تمايا، تقدروا تاخذوا عليهم واحد الفكره. وهذا المهم هادشي اللي كاين في هذا ال cours هذا وفي هذه الحلقه من هذه ال formation. ان شاء الله في الحلقه الجايه غادي نشوفوا d'autres choses. كان معكم عادل الرفاس développeur.net. ما تنساش دير like و subscribe وتبارطاجي مع les amis ديالك.